بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير وصباح الخير everywhere على الجميع. بفرجيكم هاي الوجبة، هذاك الهندي أول مرة بطلبه أنا. هذا اسمه mutton curry، هاي بتيجي حقها 15 دولار، وبكتب لكم اياهم من الاشياء بالوصف. وهذا الرز عادي، رز بسمتي، بيطلع ب6 دولار. وهي هذا خبز بسموه النان، هذا خبز الهندي. هذا جبته الاكل اليوم، اول مره بوصي من مطعم، اول مره بوصي، بجيب كنت من مطاعم هندي بس كنت اشتري. اليوم اول مره بوصي على الاونلاين انا، لانه مضطر عشان الشغل. جبت اياه. وهي هذا الخبز زي هيك، زي خبز الشراك، هاي بيجي من جوا محشي. بكتب لكم كل شيء بالاسعار وهيك. تمام، يلا السلام عليكم، اشوفكم على خير.